mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui avec une nouvelle vidéo de commentaires composés كيف ما طلبتوا. J'espère que la vidéo تعجبكم. دابور كما نقول لاي واحد مازال ما دارش ابوني لاشين يهبط دابا مازال ما بداش لا فيديو يدير ابوني لاشين وما تنساوش لا نوتيفيكاسيون لا كلوش ضغطوا عليها باش كومسا اي فيديو حطيت يوصلكم. بالنسبه للناس اللي جداد bienvenue مرحبا بكم. Merci beaucoup pour tous les gens. يعني أي واحد شاف les vidéos ديالي merci beaucoup à vous. Alors, on va commencer par la définition du commentaire composé. Alors, il s'agit d'une explication d'un texte et de ses enjeux de manière ordonnée et structurée. Il s'agit d'analyser un texte littéraire par rapport au personnage, à l'auteur et son époque, au genre littéraire du texte, etc. Ça veut dire, la définition du commentaire composé, alors qu'est-ce qu'on a à chaque sous forme d'explication. Explication de le texte. يعني كنحاولوا نفصلوا نحاولوا نديروا لي ديتاي ديالو نديروا لي اناليز كنشوفوا شنو هو لو جونغ ليتيرير ديال لو تكست اللي عندنا لي بيرسوناج كنشوفوا المهم كلشي داكشي اللي غنشوفوه في لو كومونتير كومبوزي غادي يجي من مورا هاد لا ديفينيسيون. Généralement, un commentaire composé est organisé en trois parties. Alors, comme vous savez, commentaire composé, alors on doit rédiger trois parties. Première partie, l'introduction. Deuxième partie, développement. Et la troisième partie, c'est pour la conclusion. Pour l'introduction, alors première chose, amener le sujet en parlant d'une notion très générale. Ça veut dire, غادي نشوف le sujet اللي عندي en général غادي نهضر على la notion اللي كتهم لو تكست بحال كنشوف لو تكست من برا مازال ما قريته مازال ما شفتش من الداخل اشنو فيه لي بيرسوناج اكسيتيرا نو غادي ندوي على لو تكست من برا يعني غادي نشوف اشنو كيبان ليا الوغ غادي نذكر لو توبو. Deuxième chose, غنذكر l'auteur شكون هو ونحاول نعطي اون بتيت ديفينيسيون عليه. ثاني حاجه غنهضر على لي زوفر ديالو او لا هاد لوفر هذا اللي كاين منه هاد لو تكست اكستري. غندوي على سون موفمون ليتيرير. غادي ندويو على لو جونغ ليتيرير دو تكست كونسيرني. دونك غنشوف هاد لو تكست واش عندي بويم واش عندي تكست عادي. غادي ندوي على لو تكست التيبوغرافي ديالو في الاول يعني الملاحظه الاولى ديالنا اللي كتكون مازال ما قرينا لو تكست ما والو. دوزيام شوز annoncer de façon explicite à l'aide de connecteurs logiques les différents moments. Ça veut dire كيفاش des différents moments يعني مين كنكون كنبغيو باردون بحال كيتحرك الفيديو. Ça veut dire مين كنبغيو ندويو على مثلا في الاول خصنا تكون عندنا واحد ليكسبريسيون اللي كتعني لنا بلا حنا في الاول. باغ اكزومبل دابور نسيت لها لو ا دابور مثلا ملي كنزيد واحد لي دي وحده اخرى كندخل لواحد الفكره وحده اخرى اش كنكتب اي بوي اونسويت. دونك هادو شنو سميتهم لي بروسيدي او بيان لي ليان لوجيك. هادو هما اللي كيعطيو لا كويرونس في التكست ولا البرودكسيون ديالنا ولا لاناليز ديالنا. دونك هاد لا كويرونس اللي كتكون بين لي زيدي كاملين حتى هي كتخلي لهداك البروف اللي غيصحح ليا غيقول بلا فوالا كاين واحد الكويرونس بين لي زيدي وكاين واحد لو نيفو ديكريتور يعني بنادم ماشي غير جا وكيكتب. Troisième chose, c'est formuler une question de commentaire. Voilà. Donc, elle dit la dernière partie ou bien la dernière étape, l'introduction. Donc, c'est de formuler une question de commentaire, une problématique générale qui va guider l'étude du texte. Ça veut dire, le texte كنقدروا ندويو فيه en général, mais حنا كنديروا واحد البروبليماتيك ولا واحد لا كيسيون اللي كتخص واحد الحاجه من داك لو تكست. Ça veut dire هي اللي غادي تخلينا نكملوا المسار ديالنا في الاناليز. يعني الا دويت على هاد الحاجه هي اللي غادي نبقى نهضر عليها في البرودكسيون ديالي كامله. دونك هذيك البروبليماتيك اتونسيون منين نكون كندير لا بروبليماتيك كنقرا لو تكست مزيان كنشوف لوطور فين بغا يوصل فيها شنو هما القضايا اللي كيعالج وما كنحاول انني نبعد على لي اور سوجي. Ça veut dire نبقى في لو تكست. الا جبت دي زيكزامبل غادي نجبدهم من لو تكست. جبت دي زيدي ديال لوطور غنجبدهم من لو تكست. ما نمشيش نخرج على لو سوجي ديال لو تكست. Cela pour l'introduction. J'espère تكونوا فهمتوها.
Alors, هذه une petite remarque. Pour élaborer une production, en général, on doit. Alors, une production en général, soit une analyse du texte, soit la production sur un sujet, يعني كيف ما بغات تكون في الأول. D'abord, bien comprendre le sujet ou le texte. Ça veut dire, في الأول خاصني نقرا ونعاود نقرا soit le sujet, soit le texte. باش نفهمو. Deuxième chose, c'est rechercher des idées. Ça veut dire, أنا غنكتب. شنو غنكتب؟ غنكتب des idées. Donc, هذيك les idées هي اللي غادي نشدها. Ensuite, organiser ces idées et structurer le plan. Ça veut dire هذوك les idées كاين عندي بزاف. غنشدهم وغادي نحط كل وحده في البلاصه ديالها الصحيحه. هذه تبع هذه نحتاجها، هذه ما غنحتاجهاش. دونك غادي تكون عندك l'organisation ديال les idées. Troisième chose, c'est enfin rédiger le texte. تما كفين كنقدروا اننا نكتبوا ان تكست. Ça veut dire كيكونوا عندنا les exemples, كيكونوا عندنا مثلا les épreuves, مثلا كيكونوا عندنا les arguments, كيكونوا عندنا les idées, كنكونوا فاهمين لو تكست باش نيفيتيو لي اور سوجي. Ça veut dire تما كنكونوا on est prêt باش اننا نخدموا ولا نريديجيو لو تكست. Pour le développement, cette partie peut contenir 2 ou 3 paragraphes. Ça veut dire que le développement, ça dépend de les axes اللي درتو ولا les problématiques اللي درتو. على les axes الكبيره بحال بحال اولا كبيره، ثانيا كبيره، ثالثا كبيره، وهذيك اولا كبيره كتكون فيها هذيك لي سو تيتر، يعني اولا صغيره، جوج صغيره اكسترا. دونك كنقدروا نلقاو 2 parties ou bien 2 paragraphes ou 3. Chacune de ces parties doit annoncer très clairement. Ça veut dire منين ندوي في واحد الباراغراف غادي نبداها بوضوح بلا رانا il s'agit مثلا maintenant de كذا كذا. كنبدا ديك الباراغراف كنقول بلا هذه غندوي فيها على هاد لاكس، كنساليها كنقولوا عاوتاني رانا رجعت لواحد هادشي كامل راجع لاياش، راجع لليا لوجيك حتى هما كيعندهم واحد الدور اللي هو اساسي. دونك فين ما ننتقل لواحد البارتي خاصني ننتقل بواحد لي زيكسبرسيون يكونوا كلير. toujours on fait une règle de base. Ça veut dire واحد لا ريغل عندنا شنو هي؟ une idée pour une paragraphe avec un mot clé et un seul exemple précis. Ça veut dire عندي واحد الباراغراف ما غنمشيش une paragraphe وحده غادي نجمع فيها الملايين ديال الافكار. نو لحقاش حتى داك اللي غادي يصح ليا غادي يقول بلا دا غير باغي يهضر، باغي يكثر سطوره باش كومسا يتكنى بلا راه دار واحد البرودكسيون. نو ديما جبت واحد الفكره من داك لو تكست، مثلا كان كيدوي لوطور على مثلا على لومانيست، كيدوي على مثلا العنصر الذكوري، شي واحد كيكون كيدير ديك كريتيك يعني شي بويم ولا ومركز لنا على هاد ليدي، غادي نجبد بلا ليدي هي ان العنصر الذكوري عنده واحد الاهميه كبيره في المجتمع. دونك اون باراغراف، هذيك الباراغراف اش غادي ندوي فيها غير على هاد ليدي بوحدها، ما نمشي لا نبعد ولا حتى شي حاجه. نعطي واحد ان مو كلي اللي كاين في لو تكست ونعطيه ان اكزامبل بريسي، يعني داك ليكزامبل غادي يكون كيخص ديك ليدي ماشي اون جينيرال ولا او ميم طون يكون من لو تكست، ما نمشيش نبعد. Le commentaire littéraire exige que l'on se concentre sur un seul texte. Ça veut dire هي هادشي اللي قلت لكم، حاولوا انكم ما تخرجوش على السوجي، ما تخرجوش على لو تكست. داكشي اللي عندي في لو تكست هو اللي نخدم به. aucun intérêt à sortir du texte. Les exemples tirés du texte doivent être brefs et aller à l'essentiel. Ça veut dire عندي في لو تكست بزاف ديال لي زيكزامبل، انا ماشي كيف ما حطهم لوطور غادي نجيو نحطهم هكاك. باغ اكزامبل في واحد البويم عندنا وقال لك شنو مثلا جيتي بغيتي تهضر معاهم ولا بغيتي تكتب وبغيتي تحدد لينا لي سونوريتي او بيان لي ريم، واش غتنوض تكتب لينا ولا غادي تريبيتي لينا لي دو فيرب باش انك تبريسيزي لينا لا ريم؟ نو، غندير اونتر دو كروشي لا ريم اللي عندي. ça veut dire لي كونسون او بيان لي فوايي اللي كيتعاودوا ليا، ماشي خاصني نعاود السطوره كاملين باش انني نبين بلا هذا ان اكزامبل. نو، دونك ديما لي زيكزامبل يكونوا بطريقه ملخصه ويكونوا اسونسيال، يعني يكونوا اللي بحال كنقولوا اساسيين، ماشي شي حاجه غير بانال هكا غندويو فيها. هادي غير ان اكزامبل ديال واحد شفت هاد لا فوتو هادي في سور انترنت، بغيت نشرحها لكم بويس كاينين فيها شي حوايج غادي تستافدوا منها. ça veut dire منين كيكون عندنا مثلا بغيت نكتب لا برودكسيون ديالي on ne dira pas. non عوض ما ندير on ne dira pas ندير لوبوزيسيون، ندير mais on dira.
يعني كتكون واحد لا بريبوزيسيون كونتر لا دوزيام. دونك كندير مي اون ديرا. مثلا نعاود ما نبقى نعاود السميه ديال لوتور فلان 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 نو. parfois ندير لو بويت، دوزيام فوا ندير لو لوكوتور، لوتور، لارتيست اكسيتيرا. مثلا من كنقول il compare avec ندير بلاصتها comparer à ونجبد الحوايج اللي داروا فيهم لا comparaison. بالنسبه مثلا من كنقولوا il exagère ديما نبعد على داك البرونون ديال il لحقاش لا ريبيتيسيون وهذيك ديك المعاوده ديال هذاك لو برونون كتخلي اللي غيصح لينا يمل وكيقول بالله راه ما كاينش عندنا واحد لو نيفو ديال لونغ. دونك عود ما نقول il exagère يعني كيبالغ غادي نقول كنا ان ايفي دانسيستانس ou bien l'hyperbole. دونك كيف ما كاتبين اونتر بارونتيز اون نو جوج با لوتور يعني ما كنحكمش على لوتور ماشي هو اللي كي اكزاجير نو. هذه واحد لو تكست ولا واحد الحاجه عطاها لينا فيها l'hyperbole. مثلا je cite je remarque dans le texte garder une énonciation neutre, commencer idéalement ces phrases par le texte. Par exemple واش le poème extrait donc وغنيفيتيو ديك القضيه ديال je les pronoms كيف ما قلت لكم. بالنسبه لو تكست الا عندنا لو تكست مثلا في غير ما غاديش نقولوا لو تكست في غير نو. ديجا عندنا واحد لو باجاج اللي فيه بلا ان مين يكون لو تكست عندنا في غير هذاك راه لو روجستر سنسميه روجستر كوميك. دونك هادو غير دي شوز اللي هكا بغيت نشرحو لكم. بيان سور هيا الا بغيتو ديروا سكرين ولا الا بانت لكم واضحه ما حاولت ماكسيموم غير نشرح لكم شي حوايج اللي غتستافدوا منهم باش ما نبقاوش نريبيتيو باش هذيك البرودكسيون ديالنا اللي غنكتبو تكون مركزه تكون مركزه ما تكونش غير فيها الهضره غير هكاك بغينا غير نكتبو وصافي. La conclusion, une phrase de récapitulation claire. Ça veut dire صافي خاصني نشوف واحد لا فراز ملي نوصل لا كونكلوزيون خاص لا فراز اللي نبدا بها خاصها تكون كتعبر بلا وي اون ني دون لا كونكلوزيون. بحال مثلا afin de montrer que nous avons d'abord vu puis analysé afin d'observer enfin. دونك كنذكر داكشي كامل اللي شفت مثلا باغ اكزومبل في الاخر كنقول ها اللي شنو هل اللي كاين واللي كاين. نقدر في لا كونكلوزيون ثاني نحط فيها الباقي ديال داكشي اللي كاين عندي في لو باجاج على لوفر ولا على لوتور اللي ما دويتش فيه بزاف في لانتروداكسيون. نقدر نزيد ندوي على لو جونغ ليتيرير على لو ريجستر دومينون ou le topo. Ça veut dire le problème littéraire ailleurs par exemple à d'autres époques chez d'autres auteurs. Ça veut dire الا كان عندي شي اوتور واحد اخر عالجينا نفس البروبليماتيك نقدر نجبد ديك الفكره ديالو نقدر نعرف مثلا نقولوا بلا شيء هاد لوتور مثلا ها اللي قال لنا وها اللي قال لنا وها اللي قال لنا اكسيتيرا. دونك هذه بور لا كونكلوزيون. واحد لا رومارك on a quelques procédés plus importants. دونك هاد لي بروسيدي اللي غنعطيكم كنستعملوهم اولا كنستخدموهم الداخل في الاناليز سواء في الانتروداكسيون سواء في لو ديفلوبمون سواء في لا كونكلوزيون. دونك منين كنستعملوهم كيكون عندنا واحد لا ريشيستي ديال لو تيكست كيكون عندنا واحد لا كويرونس كيكون عندنا ميم كيكون عندنا لا فوكابولير ديالنا ريش كيكونوا دي زيدي واعرين زوينين مرتبطين بيناتهم. première chose la ponctuation ça veut dire ملي نكون كنتعجب خاصني نعطي ديك لا بوين ديال التعجب نكون وقفت فريمون عند واحد لا فراز نوقف pour commencer d'autres phrases. deuxième chose le thème du texte غادي نشوف لو تيم ديال لو تكست شنو هو. troisième chose la mise en page ça veut dire هي ديك الرؤيه الاولانيه ديالنا دونك لا ديسبوزيسيون دو تكست تيبوغرافيك. دونك الا كان عندنا تكست غادي نشوفوا واش داك التكست كيفاش مكتوب. عندنا بويم غادي نشوفوا داك البويم كاين عندنا بليزيور تيب دو بويم. دونك لا ديسبوزيسيون دو تكست. l'énonciation quatre choses. l'énonciation ça veut dire on doit préciser qui parle de quoi avec qui etc et emploie des pronoms. غادي نشوفوا les pronoms les plus illustrés ou bien les plus employés dans le texte. غنشوفوا شنو هو الموضوع علاش كندويو لي بيرسوناج وشنو هما لي برونون اللي تستعملوا لنا بزاف. cinquième chose les procédés grammaticaux ça veut dire غادي نشوفوا لي تيب دي فراز اللي كاينين بزاف دومينونط في لو تكست عندنا نشوفوا لي فيرب اللي مستعملين دياولاش ديك لي فيرب etc. donc autre chose les procédés lexicaux
يعني الشون ليكسيكال غنقولوا مثلا واحد لو تكست كيدوينا على لا مور يعني الموت، سافو دير غنجبد اي حاجه خاصه بهاد الكلمه لي الشون ليكسيكال. عندنا واحد لو تكست مثلا كيدوينا على لا غير، غادي مثلا نستعمل واحد اون ايدي ومن خلالها نجبد لي شون ليكسيكال اللي عندنا في هاد لو تيرم. registre dominant, les procédés musicaux si on a un poème. Donc, musicaux, ça veut dire les rimes, ça veut dire les sonorités, les rythmes, la tonalité, etc. Les figures de style, ça veut dire une fois on chauffe le texte, l'auteur, les figures de style, بحال les perboles, بحال l'antithèse, بحال l'antiphrase, بحال مثلا la comparaison entre deux choses ونجبدهم باش نتبدل هذاك اللي غيصح ليا كوم كوا رانا لو تيكست فصلتو بلا خدمتو مزيان بلا ديطاييتو كلشي جبدتو منه، يعني لي زيليمون كاملين جبدتو. كنتمنى هاد لا فيديو فريمون تستافدوا منها وتعجبكم. جو سوي ديزولي بور لو روتار مي قرب ان شاء الله غادي نحاول ما امكن انني غادي نعالج هذا الامر، وغادي نولي نحط لكم دي فيديو ان شاء الله كل نهار. بالنسبه من تساليو هاد لا فيديو ما تنساوش تعطوني الكومونتير فيه السؤال اللي غنقول لكم هو اشنو بغيتونا نخدموا من مورا لي زيكزامان منين يساليو، واش تبغيو نديرو هكا دي فيديو اللي يكونوا عليهم لا كومونيكاسيون، هكا الدروس اللي تكونوا زعما باقيين ما شديتوهمش، دي تروك هكا اللي كتكون صعيبه عليكم يعني في هذا العام الاول. بالنسبه للعام الاول دابا الناس ديال اس 1 و اس 2 شنو هما الحوايج اللي لقيتو فيهم صعوبه، المهم اشنو تقترحوا نخدموا من مورا لي زيكزامان. جيسبر لا فيديو تعجبكم اي ا توت الوغ مع فيديو جاي ان شاء الله.